واه. زيدي زوج ولا ثلاثة زيدي. واه. هي مهم ورينا. هاي. استناي. انا حلها. استناي غير بشوية، استناي نحلو حاجة بحاجة. حطي وتقعدي هكاك انتيا تشوفيهم يشوفوا فيك يضحكوا عليك. ايوا ما كاينش شابه، سكدي نيشان راسك. يا كيفاش ديا الخبزة يا خبزة. ولا يا البنات ديروا j'aime، ديروا j'aime باش نوري لكم واش جابت لنا. واو واو، شوفوا هذا تاع من هذا؟ تاع الجزائر. تاع من تاع يام ولا تاع اليف؟ ها وحده فيهم. هذه باينة هي شراو قبل ما تخسر البلاد، باينة بلي قبل. انا عندي هذاك. استناي هادو يجيو هنا في اليدين ديرهم هكا. شتي كان عندكم تا صغيورين اللي كانوا عندكم. واه هذا شتي خير وفي ال rose. عطيني essayer. هاكي essayez. زوجيك فيه بالشورت نتاعه. واو تاع l'Algérie. خسرنا dommage بصح معليش. انا ما كانش الصوت. استناي اليف يا مور hiçbir şey dökülmeyeceksin. Hiçbir şey dökülmeyeceksin. Bekliyorum seni. Nerede bekliyorsun? Aç mısın sen? هذا تاع من؟ راني عاد نشوف باش واحد بالواحد نشوف. هذا يبان لي تاعك يا مور. هذا بكرة تاع يامور. تاع يامور. وديري فيه حتى علم تاع فلسطين شباب. واش ما جبتوليش انا تاني هكا؟ بالك هذاك تاعك. انا بالك هذا هو تاعي. بالك هو واحد كبير، ها هو. هذا هو تاعي. شوفوا يا مان اللي تاعها تديه. هذاك الكبير. ال rose يهبل. والله العلامة. هذا الصغير هذا تاع فلسطين وكاع. خادمينها شباب. البنات ديروا j'aime باش يطلع لكم كاع. فلسطين هذا. هذا تاع الجزائر بصح دايرين فيه علم تاع فلسطين. هذا تاع هذه. هذا تاعي sûr. وهذه تاعي. هذا تاعي. شنو عندك الصور؟ عندي السروال الباغ تاع من؟ تاع راجلي باينة. تاع l'Algérie راجلي الداعم. اقسم بالله العظيم الا انايا تفرجت الماتش وصاي كملتي ما بقيتش نزيد نفتح الموضوع، بقات في خاطري في الليل بكيت، الصباح رقدت وليت خدمتي وتعاود المياه لمجاريها القديمة. 3 ايام راجلي هو علاش خسروا، علاش خسروا، شتي علاش خسروا، بقى في خاطره، بقى في خاطره. شباب هذا هكا، هذا تاع شاروخان هذيك شباب. تا هو فيه تاع فلسطين ولا فيه علم تاع فلسطين؟ ايوا هذا شو كيسموه؟ هذوك تاع من؟ هذا تاعي انا وزوجي العزيز. واو عطيني عطيني باقي. ايوا جيبي الاخر، جيبي الاخر. ماما هذا هاك ياك. تمنينا تقعد. واه ديري هكا هكا هكا. تمنينا تربح ساعة. dommage. هذه تاعي وديري تاع احمد. ايه وحده ليا وحده لاحمد. كل واحد نوري لها. ها واحد ليا واحد هي هادو وحده لي بنتك وحده واحد لاحمد. هذا واحد ليا وواحد لاليف. شفتيها يا مور؟ شفتيهم؟ واه يرديهم pochette نتاعهم باش نهار اللي تلعب ولا تبغي تلبسيهم. هي هذه وحده. هذا شحال؟ هذا هذاك تاعي، هذاك هذا تاعك. واه هادو تاعي. استني هذا شكل 24 تاع تاعي. لا تاعي الاخرى. تي 26 بالك. واه سكيزه صنديام. هذا تاع الاخرى. ردي هذا، رديه بوحده. جيبي لي وحده تاع اليف. هي بلعيه. وهذوك تاع اليدين عاود حطوهم. ما تقديش تبلعيه. تقدي تبلعيه. ما تقديش. ما تقديش تبلعيه. هاكي صحة عليكم، الله يسلمك، يعطيك الصحة. ال rose انا وبناتي كيف كيف، واحمد الباغ. هادو خليهم انا باش ما يتوضروش. خلاص بلعوا هادو. ها دوك نخبيهم لكم باش ما يتوضرولكمش. وتاعك وتاعكم. ها تاعكم. احمد واش مجابت له؟ غادي نوري لكم احمد واش مجابت له. حبه وعشقه، حبه وعشقه. مامي iyi geceler. هذا حب والعشق نتاعه. يموت على الدخان هذا مالبورو، يموت عليه. Tamam mı? Gidiyor musunuz? İyi geceler. Neden? İyi geceler. Hadi شكون اللي جابها لك؟ شكون اللي جابها لك؟ Rabia şkun. Alo. Gel burada adını söylemeyeceğiz çünkü olmaz. Tamam mı? Adı söylemeyeceğiz. Benim mi adım söyleyeyim? Hayır. Adım Mima diyeceğiz. Rabia. Mima. Tamam. بس أنا أقول لك حاجة. Ha. ويلها ويلهم. وريت لهم. هادو. وريت لهم. شوفوا قلت لك جيبي لي لهم في الكوزينة، جيبي لي نوري لهم في امك الكوزينة. جزائرية. شتي جزائرية يما. جزائرية يما. خطرات كي تكون تفرج par exemple يتفرج راجلي غالاتا سراي ولا ماتش واحد اخر، يقولوا لا بابا ça y est جزائر ربحت، ça y est جزائري ولا ça y est جزائر نسايا، ça y est match جزائر ما كانش. يامور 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 جم. بنت بلادك في قطر عندها مشكل، وقفي معاها. تاش مشكل؟ انا غادي نحل لكم هنا بيرو منداف. والله اللي عندها مشاكل يعيط لي، اللي باغي تطلق تعيط لي، اللي باغي يتزوج يعيط لي، اللي باغي عندها مشكل يعيط لي، اللي يضحكوا عليه يعيط لي، اللي يخسروا في التجميل يعيط لي. فرح قرح ما تعيطونيش. ماما يا ربيع خلتني ناكل، ميما خلتني ناكل هادي. روحي جيبي لي في الكوزينة باش نوري لهم واش جابوا لي. ناكل واحدة. دوك ناكلو مع بعض. بس ميما خلتني. ايه سني دوك ناكلو كاع مع بعض. عملت كي حطي منها، حطي منها. بابا حطي منها حتى كي تجيبيهم كاع. بابا ندير لك الساندويتش ثانية. هاكي هادي غير وحده، غير وحده. هادي جيبي غير وحده، هادي روحي رديها في الفريجيدان. واه واه. Hayır. Hayır. وينهم هادو؟ وين؟ دوك نوريلهم حتى تجيبوا كلشي باش ما نبقاش نوري لهم وحده وحده. سم سب زاد. هادي شكون اللي جاب لك هاد الخاتم؟ واحد تفضل. ها بدنا بايو. دابا ماما هذا صح، غير جيبي غير جيبي. مسمن. صح. جلبان مسمن. البنات ديروا j'aime. لبسوهم اليوم راح تلعب الجزائر كرة اليد نهائي، ما عندناش وين نلبسوهم. انا عيانة دوك نشوف اسمه ناكل ونرقد، نتعشى ونرقد. انا نبغي كرة تاع الكرة، كرة تاع اليد ولا لا التنس ولا ما خاطيني. هاد البيجامات واه كاين بصح كملت، كاين وحده في الساطا، انا باقيين في الساطا، في الساطا. حطي هنا، حطي هنايا، حطي في الارض. واش بكي؟ قال öpeyim. Gel öpeyim. Sen şaka mı yapıyorsun? Zeytun. He normal. اللي تشين لا. صاي وريت لهم التشين. Ben sana bir tane vereyim, olur mu? Hey mama. استنى، قبل تقولي لهم هضري لهم هنا يا عمر. استنى، قول لهم. Ver bunu. استنى. Nasıl? Bunu sen çıkartacağım. لازم تقولي لهم. مالكي كسرتي لسانك ولا قول واش لهم بيكي؟ نحبكم. شوفي دوكا غادي نوري لك واش بعثت لك. سلام. نصارى، استني استني نوري. هي غادي نوري لك واش بعثت لك نصارى. يبيع ميما يبيع واسم زابتنا. شوفي هذا. دكوية. غمضي عينك، غمضي عينك يا عمر، غمضي عينك، غمضي عينك، حلي عينك. هذا اللي تبغيه، هذا الكاطو تموت عليه يا عمر. وريه لهم. ضحكوا حتى باش خليهم يشوفوا. شوفوا هاكا. وري لهم بالحبه، واو، وري لهم هذا تاع لي طيبة تاع نصيره يدب في الفم. صار هذا انا موت عليه. وحدي منك وإلي وحدي هما باش يشوفوك من هنا. قهوة وهاودي. كنت قهوة بس قولي لهم منه. هذا تموت عليه. واه. هذا déjà شوفي وحده راها هكا راها مهرسه، شوفها يذوب في الفم. احمد جاني يموت عليه. واه. باباك. الله يعطيك الصحة ها. ناصر يعطيك الصحة. هادو أنا عندهم تسافين هاكي سافوهم. هذاك روح ادي هذا. دوقي دوقي. خليها كليت أنا بعد واحد. دير حطيها في الكوزينة، حاجة اللي نديرها حطيها في الكوزينة. اللي تحطها. يلا حطيها في الكوزينة. مرحبا، خليني نكملها هذه. منينة. هبه، الله يعطيك الصحة. تهبل. هبه واحد يقول لكم. تهبل. الله يعطيك الصحة. يعطيك الصحة ناصية. يعطيك الصحة ناصية. زيدي عاود واحد اخر. لا هذا تاع قلت لكم غير الماكلة، المهم غير الماكلة يا ولدي بلا ترفض. بس عندك ويلهم حبة حبة. وري لهم غير حبه. شوفوا. حبه اللي كرزو هكا. كانوا ويلكم ما هكا. كتعرفي ليه. هكا حتى هذا تحمق، بس انا ما حباش دوك دوقه، معليش ياك صباح دوك دوقه الصباح هذا. كاين هذا صباح كي قهوة. وكاين هذا. سمع سمع. يشوفوك. شوف هكا هذا. بالبعيد روحي باش يشوفوا كاع. دي بيب هذاك، رفديها بيبها. وشباب تعرفي التدايد كلهم. وهذا حتى انا ما هذا حتى انا ما حباش، بس ما عجبتك دوقه كاع. عاودي ديري وريهم. كاع الكاطويات دوك دوقو، معليش. شوفوا هكا ويلكم هكا. وريهم. اكيم اكيم. شوفوا هذا كمل اكيم ويلكم هكا. عاود شوفوا. وري لهم الاخر. اوف خصيتو نفسي انا راكم تشوفوا عندي الكاطو، ما خصنيش الضياف. الضياف ما سكتش الضياف. ناكلوا معانا. هي معليش. صح. ضياف يجوا عندنا وكنعطيوهم كاع ياكلوا. ما ناكل ناكل. اي ها واحد. ضيفك. عاود زيدي الآخر. حبي كاسون دخي هذا زابتنا حتى عاود زيدي هذا حتى هذا. هذا الهبل. شوفوا هاكا. انا وإلي بغير الماكلة كرشنا. روحي معاك. شوف كيقول ما حناش ناكلوا، صبروا اسكتي. ما قد نقضتنا من الجوع، ما عندناش حنا restaurant. يا خمسة كاع. شوفي شوفي شوفي. يا حي. كيم دوك المش هنا اليف. شتي روحي خفي غسلي يدك، ما تزيدي تقربي لي حتى بحاجة. تي كتعطيهم بالظهر، شوفي ما مشوفوا والو. Ben bir tane. شتي خليني نحلها بعدا. شوفوا حتى هذا حبها أنا. حتى هذا سبب تحمق. اعطيهم الصحة. هذا ثاني خدمة تاع نصيرة. كلشي نصير، هذا الكاتو كامل تاع يعطيها نصير. الصحة. يعطيها الصحة. شو معك؟ نصيره ويدوب في الفم. شتي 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 خسروا لا بها نبقى غير نزكي انايا. شوفوا راه عاد كيجي. يلف دايه. زيدي انا لك كليت شوكولا. انا كليت زيدي لك شوكولا. الصندوق غير تحتك. هذا واش فيه؟ عاود كيسمو عاوده. انا الكاطو نبغي هكا، ما داك تاع ال dessin وكاع ما نبغيش، نبغي حاجة تذوب في الفم ما فيهاش هذا اللي تبغيه انت بزاف بزاف. ال dessin وكاع ما نبغيش. بزاف ها هو. ما نبغي حاجة طبيعية شي تاعنا. ما تكسرش. هذا les sablés هذا ثاني يذوب في الفم. ناصره يعطيها الصحة. اللي شوفوا، تبغي تخدم لها ولا كاين غادي هادو. نقلعها تولي تبيع فيهم. تبيع هكا. لكم بالكيلو. ويلكم. شوف. ما تهرش، شوفوا ما تهرش ويذوب في الفم. والله لا يذوب في هذا الفم. تحمق، هذه ماما تحبها على بالي. حتى هذا دوك يومين دوك نكمل معاها انا هذا. هذا واه يومين. كل يوم وحده وحده. لا ناكل. كل يوم وحده مالكي. ايه هي ما كبرت ولا توري لي فوق ناكل وعندها شنو ما ناكلش وفوق. وحده وحده مالكي. هذا كاطو شتي شحال كامل منه. الكاطو عندنا ما شاء الله تبارك الرحمن. وحتى كي سمعت الاخر مقروط خابصه قداش. زيدي نوري لهم المقروط. ها سني سني كحتي مش بالظهر. شوفي باش نقراو واش راهم يكتبوه. شوفي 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 حلبسي هذه التواليت. اصلا ما تحلش لا مسكينه غير طيب ما تبيع ما ولا انا غير نزعق. اصلا طيب باش تاكل هي وطيب لنا حنا والسلام. تبغي هكا طيب. لا ما تبيع لا الكاطو لا والو. علاش ما تبيعش الكاطو؟ ما تبيعش. بصح انا كي يجي في خاطري انا هكا نبغي، ما نبغيش الزواق. شوفوا كلها ابله غير تاتا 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 نصية ما تبيعش بصح طيب غاية. بصح تطيب غاية والماكلة تديها علامة. الشربة توحشتي الشربة ولا توحشتي الشربة تاعها؟ تهسها. بصح شوفي فيهم ما تشوفيش في المراية. الملوي ملوي تاع مغنية والحاجة مغنية. الملوي تبغيها نديروها مع العسيلة غدا الصباح. نديرو العسيلة غدا. حنا ناكلو كاطو ولا واش ناكلو؟ قعدي هنايا قعدي. ما الكاطو اللي غدا ناكلو كاطو تاع نصيره ولا ناكلو هذا ولا واش ناكلو؟ هذا وهذا الكاطو تاعي وهذا الكاطو اللي ما تحبيش. حسبني رجل قطة يا ربي سيدي تخلعت. بنات الملوي البنات تاع مغنية. هذا ديه لماما ديرونا فريجيدير. هذا رتيبه وشارلو مانتي اللي عندي توحموا على المقروط. ايوا نبيلة راه زفطت لكم المقروط. عطيوني لهم هاودو. صوالح البلاد اختي عندنا ماكلتنا وما احسن اكل في العالم. قالت لك خلي لي تفصيل من كل نوع حبه. واه ماشي علاش ما نخلي لكش هذيك plaisir. انتي تاكلي وتبقاي توسخي لي رفدي حبه. بونا الشيمه هايدي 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 كتب دابا. ياكليها ما تخربي حتى في حاجة. شوفي التريكو تاع باك وسختيه. شوفوا الله يهبل هكا معسل العلامة. وري لهم هو هكا مزيت. ماشي مزيت. عيب عيب ماشي مزيت هذا. عسل عسل ماما عسل معمول بيه. ايه ماشي الزيت العسل. بنين. وماما شوفي الناس ما يقول تقوليش عيب. حرام ماشي مليح حرام. ما قلتش. ما يقولي لهم pardon. قولي لهم قلتي مزيت. قولي لهم ليهم pardon. قولي لهم سمحوا لي. قولي لهم سمحوا لي حسبته زيت. ولا هو عسل. يا فهميهم فهميهم. قولي لهم سمحوا لي حسبته زيت بصح هو عسل. فهميهم. انا مسي صايم. علاش؟ مسي يوقد قصدك دني. كيفاش مشيتي ترقدي ترقدي دروك؟ خليني نرقد. يا واحد اللعابه فيك. صاحبي بعد كلميهم. طوماط تمنيته وكان يكون تاع كيسميوه تاع العسكر. صح معليش هذا فيه البركة نبغيه نموت عليه. ايوا هذا ما كانوا les épices. هادو هما الصوالح اللي والزيتون تاع البلاد تاع المرقه هنا ما كانش. ها هو هذا نوري لكم. شوفوا تاع هذا هنا ما يديروهش مرقه. alors الزيتون دائما نطلع من البلاد كي يكونوا عندي ضياف ولا نبغي نطيب ولا يجي في خاطري هكا محمر بالزيتون ولا نديره. sinon كيما اختلفات كي كانت عندي نبيلة اختي ما كانش عندي كمل وجا في خاطري. alors واش درت؟ شريت تاع برا هنايا بصح صامت لامط، خاطر هما ما عندهمش، عندهم صح اللوبيا، عندهم الحمص، هاد الصوالح يديروا مرقه. بصح par exemple كيما كيعيطوا له البرقوق ما عندهمش. déjà نهار اللي راجلي اول مرة درتناه له باش كلاه مرقه ما عجبهش، وزيد قال لي هذا fruit، قال لي كيفاش ديروه مرقه على خاطر حلو. ما يعرفوش، كل واحد عاداتهم وتقاليدهم، وتحية تاع عاداتنا وتقاليدنا، وتحية ماكلتنا. شوفوا من اين راني ندير la commande، غير يجي نقول جيب لي تشينا، جيب لي الزيتون، راه جابت لي. هذا نبقى هاد الزيتون كحسب نديرها في مرميطه وحده، هذا ندير غير 4 حبات نتقرزز عليه، 4 حبات غير باش يطلق لي هذاك البنه، باش نقلع هذيك، على خاطر ماشي ما تجيش كل خطره ودارنا ما يجيش كل خطره، باش نقلع هذيك الشحنة هذيك ويكون عندي وسهلة ما نطيحش en panne، كي يكون في خاطري ناكلها. راكم عارفين نتوحم بزاف. ما كيش تباني مانيش نحل بزاف ال live. اكيد تحية ماكلتنا. ايه ما البرقوق ولا راني توحشاته. اميره ما يحس بالجمره غير لي كواته. قالت لك تشينا تاع الترك وتشينا تاعنا لا علاقة. هنايا تعضي عضه ما تكمليش تعضها الزوجة direct تقيسيها. طومسون شباب، ال fraise شباب، البنانه مليح، الدليع مليح، les fruits كاع، بصح التشين هنايا ماشي مليح، صامت. طبسي نتاعي راني نجي نديه. لامين وين تسكني؟ لامين tourisme اسطنبول وين تسكني باش تقولي لي، على خاطر انا هذا دوك بالخف نخمل، كم عارفين. وراه عندي بركوكس بزيادة، اللي يبغي بركوكس ولا يجي في خطا بركوكس راه عندي، نقدر نبعث لكم ولا تجي تديه، مرحبا بكم. ربي يحفظك حاجة نموت عليك. بلا ما نقول لكم الببوش هذه راه فيها ببوش. هذا قالت لك déjà قبيلة شتوما، هذا الحمص مطحون، هذا تاع البلاد وهذا تاع centre-ville، يعني هذا تاع العربية كما نقولوا. ريحتها ما تامنوش عقلكم، وانا نبغيه هذا كي ندير في المقارون كاع ما نبقاش كل دقيقة نرابي، ندير هذا يجي شباب، ولا في اي حاجة في la sauce ولا ن utiliser هذا يجي شباب. وهذا الببوشه مدام، واش رايكم؟ yes ماما جابت لي ببوشي للترك، واش رايكم؟ حمية يا سلام. شهيتكم بالجنة البنات. احنا وصلنا لاخر الفيديو، نقول لكم بغيكم موت عليكم، ربي يخليكم ليا. وهذا كل شيء ما جابت لي ماما راني بارطاجيته معاكم. تحية البلاد، تحية ريحه البلاد، تحية يعجز اللسان عن التعبير. انت جات ماماك اليوم؟ جات اليوم. Bonsoir, est-ce que c'est un contact? Merci. ما فهمتكش منى.